هو 14 فبراير، يوم متميز، إنه يوم عيد الحب. أنا قررت أنني نشارك معكم بعض الوصفات اللي كتعطي الدفء في القلوب وكتعبر على الحب. ممكن أننا بتحضيرها نعبروا الحب ديالنا للناس اللي كنبغيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم صبائط دي بين سكر شوية، خميرة معلقة، شوية ديال الدقيق باش نأكتيفيها والماء. ندير لها شويه ديال العسل، ندير شويه ديال العسل نعطيها شويه الوقت فين تتفاعل هكا. نجيو دابا المقادير. عندي بيضه، عندي 4 كاس ديال الحليب، وعندي كاس ديال الدقيق. البيضه مليحه، على ما ظهر لي غادي نزيد واحد 4 كاس ديال الدقيق مازال. دونك هنا كيف شفتوا غطيت العجينه وخليتها تخمر حتى لغد ليه. دونك راه صايبتها بالليل ولا غد ليه عاد غادي نخدم لي بين ونطيبهم. صباح الخير عليكم. اليوم دونك البارح او وسط الليل راني عجنت لي بين ديالي، ودابا حيت منهم شويه ديال الهواء، ودابا غادي نبدا ندير فيهم، غادي نطلقهم بهذا المدلك هذا. فوالا نطلقهم بالمدلك. دابيتود العجينه ديال البن كتكون قصح من هكا، دونك معنديش مشكله. انا غنستعمل الدقيق باش نحيد دابا هذه المايه باش تعطيني لا بلاص واش بغيت طويي.
كنخلي واحد السمك. وانا وجدت هاد القطع هادو ندير بهم. دونك هذيك العجينه اللي بقات عندي غنزيدها شويه ديال الزبده وغادي نرجعها بان برغر بور لو سوار. دونك هادو هما اللبان ديالي. الصراحه خصني نحيد منهم شويه ديال الدقيق. نقص منهم الدقيق فوالا ونديرهم يتقلاو. صافي. وعلى هذا الشكل هذا كنستمر كنقلي كيف كنقلي هاد الباتش الثاني كيف قليت الباتش الاولى وغادي ندخل المرحله اللي غادي نصايب لهم باش غادي نعمرهم. دونك جو لي فارسير. ودابا غندير الحشوه. دونك الحشوه جينيرالمون كتكون ان كريم باتيسير. غندير لكم اسرع واسهل كريم باتيسير اللي عمركم ما شفتوها. دونك بيضه، كناخذ الصفر ديال البيضه فوالا. وغادي نحتاج كاس ديال الحليب. هاد البيضه مبغيتش تحيد كامله من هنا. كاس ديال الحليب، بيضه فوالا، صفر ديال البيضه بليتو، فوالا، بيان سور شويه ديال لا فاني كتحيد الزفوره ديال البيض. وغندير معلقه مزيانه ديال المايزينا كورن فيليكول دو مايس كون فولي كورن ستراش اي فوالا. دونك هذا الخليط هذا غادي نديرو، غادي نميلونجيه مزيان. جي اوبليي ستيفيا. دونك ستيفيا غندير معلقه صغيره او نص معلقه بحال هكا كبيره.
في النار يتعقد. دونك هذه حشوه اخرى غندير فيها حتى نص كاس ديال كومون ديراج ديال لا كريم 35. داكوغ. ندير معاها معلقه ديال ستيفيا وغادي نمونطيها. فوالا. دونك هذه لا كريم باتيسير ديالتي غنعطيها الوقت تصايب. دونك غادي نزيد عليها معلقه ديال الزبده باش تبقى سموت. دونك هذه لا كريم باتيسير ديالتي من بعد ما تصايبات وهنا غنزيد عليها واحد المعلقه ديال فرomاج ماسكاربون. هنا وجدت الحشوات ديالي بجوج. دونك صايب جيوب حلوانيه او دي بوش دي بتي بوش بحال هكايا. تنقطع وسط تنقطع التقيبه في لي بان لي صايبت اون فورم دو كور وتنعمرهم بهذاك الحشوات ديالي. عمرت بالحشوه ديال لا كريم باتيسير وعمرت بالحشوه ديال لا كريم فريش افيك لو فرomاج دو فرomاج ماسكاربون. واستمرت على هاد الحال هكايا. تعمرت لي عمرت خليت شي وحدين بشكل ناتور وعمرت وحدين اخرين بكونفيتور دو فريز. فوالا. او كتجي من الاخر كدير لها جوست دو سكر غلاسي. فوالا. خلاص هذا هو الشكل النهائي ديال لي بان ديالي. راني كنصور وكناكل. ما بقى الا نصايب قهوه ونجلس نرتاح مع راساتي. العشيه تعشت. عقلت على العجينه اللي بقات عندي من لي بان. فوالا ها هي درتها بان برجر خبزه برجر. ولان ما بقاش عندي الزجاج ما لقيتوش عندي فانا درت ليها الحبه السوداء او الحبه البركه او السانوج. دونك درت الفران على 350 درجه وحطيت فيه البان برجر. دونك بما انني مشعله الفران فغندير لي تحت انهم يطيبوا غير في الفران. هذا الدقيق بالتوابل وجدته نديروه هنا. هذا البيض البيض غندير له شويه ديال لاصوص بيكونت وندير له شويه ديال لاصوص باربيكيو. بون صراحه نديرو هنا باش يعطيني اريحيه اكثر في العمل. نسالي شويه دونك بعد ما كنطرب هذاك البيض ولا صوص بيكونت ولا صوص باربيكيو كنحط صدور الدجاج او ابيض الدجاج تنحطو في هذاك الخليط. تندوزو في هذاك الخليط هو الاول. عاد من بعد كنفندو في الدقيق اللي هو متبل فيه بزار وفيه شويه فيه الملحه والبزار وشويه ديال السكنجبير
وفي التالي تنديرو في الطاوة باش يدخل الفران. وندير كلشي طاب في الفران. دونك هنايا الدجاج ديالي الي بلوس كروستيون باش خرجته من الفران. ودابا درت لي فريت همايا باش يتقلاو باسكو ولاو ليا بحال العجينه. الوغ فو ميو كان نديرهم هنا. من بعد 50 دقيقه في الفران داكشي ما طابش كيبغي ما كيمشي سي با كروستيون. لو رجعت كلشي فنين جا فودي والنتيجه كانت زوينه. دونك هنا جات اللحظه الحاسمه فهو المونتاج دو برجر. هذا هو لو بان برجر ولا خبز البرجر اللي صايب هو رطيطب. دونك سوا نبروند واحد شويه ديال لا مايو ديال بلوتو موطارد دو ديجون. فوالا ناخذ واحد اخر. شويه ديال لا مايونيز. هذه مايونيز مصايبه زعما بالزيت العود. فوالا نخليه ندير سور لي دو. ندير لها الخس لا ليتو. ندير لها دي طوماط. دايوغ هاد الطوماط هذا والخس ما درت لهمش الملحه والبزار ف جي با اسيزوني باش يكون عندهم باش يكونوا غوتو. درنا شويه ديال الملح والبزار البيتوس. فوالا او بيان سور دي مورسو دو فرomage. او تيجي le morceau de poulet croustillant de 2 morceaux. ونسدو على كلشي. دونك هادو هما لي فريت ديالي. سمعتو الصوت؟ فوالا سي بلوس كروستيون. واخا خليتهم تحمروا شويه بداو يتحمروا فوق القياس مي سي بلوس كروستيون. فوالا لاسيت ديالتي فينال. فوالا appétissant, vraiment appétissante. Next level. بيضة. معلقة الأولى. La deuxième cuillère. J'ai tout salé les cuillères comme dans le verre chimique. Puis je vais ajouter une bonne cuillère de cacao. Une cuillère de cacao. من هاد المرة غندير هنا زبيدة. Je saupoudre avec du cacao. La poudre de cacao, ça permet de faire une isolation avec le beurre.
كوم صا فاش نديمولي ولا فاش نحيد الكيك من هذاك المول ولا من هاد التبصيل هذا ما تبقاش لاصقه، ورغم ذلك كتبقى لاصقه لي شويش. غندير هذه الطيب. درتها بوغ 1 مينوت. دابا غندير الاخرى، ندير وحده اخرى مي سيت فواسي هذه غادي نديرها ب كومون سابيل ب لا بودر داموند. دونك سي توجور نوتيلا. دونك المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه، هادشي كامل يتغسل. نخلي هذه ديال، وهذه غادي ناخذ بها لا بودر داموند. اوكي هكا. درت الدقيقه الثانيه. دونك هنا غادي ناخذ 20 كويار ديال بودر داموند. ندير لها حتى هي نص معلقه ديال لا لوفور شيميك ولا خميره الحلوب. غنزيد لها هنايا شويه، قول معلقه صغيره او فوالا معلقه صغيره ديال الكاكاو. دكور. Pour unifier la couleur, je vais beurrer mon deuxième plat. Je vais saupoudrer avec un peu de cacao. وغادي نفيرسي هنايا طول الميلونج وغنديرو حتى هوايا بوغ 2 مينوت في الميكرو اوند. دونك هي خرجت هذه اللي درتها بالكاكاو ودرت الاخرى اللي درتها بلا بودر داموند. فوالا دونك ها هي ديال الكاكاو وها هي ديال بودر داموند. غادي نخليهم يبردوا وعاد نشوفوا شنو غنديرو من بعد. دونك خديت هاد الكاباري هذا، خديت ورقه ودزت عليها قليب وقطعتها ورسمت بها هاد جوج قليبات. هذا ها القليب الاول وها القليب الثاني. دونك دابا وهذا الشيء كامل اللي بقى لي فانا ما غاديش نرميه، غنشدو هنايا وغادي نديرو الوسط.
دونك خديت هنا الشوكولات لي بيبي دو شوكولا ولا حبيبات الشوكولات ودرت عليهم معلقه ديال الزبده وغنخليهم يذوبوا في الميكرو اون. فوالا هاد المقيله الصغيره غادي ندير شويه ديال اللوز شويه ديال البيستاش ونخليهم يتحمروا. دونك غنقص عليهم البوطه ونخليهم يتحمروا. دونك ها هما يا هرمشتهم هادوك حبات ديال اللوز وحبات ديال البيستاش. عقلتوا على داكشي كاع اللي تزاد ليا ولا اللي قطعت من الحليوات من ها هما يا. دونك غنزيد عليهم هكا. دونك غادي نخلطهم. دونك غناخذ شويه ديال القهوه نعصرها. دونك هنا عصرت قهوه كحله وشديتها وداك العاص ديال القهوه كحله معصوره هي اللي سقيت بها هذاك سي فولي لا جينواز ولا لي جينواز ديال الحليوات باش يجيو رطبين ما يجيوش قاصحين. هذه لا كريم باتيسير اللي بقات عندي من الصباح فانا شديتها وزدتها على داكشي اللي بقى من التفرتيت ديال الكاطو على هذوك لي نوا ولا المكسرات اللي حمرت وهرمشت. دونك شديت هذاك الخليط كامل درته الوسط ديال الجينوازات بين الجينوازات بجوج اللي كنت سقيت وصايبت وعاود حددت الجناب والطراف وقطعت هذيك الزوائد وعطيتها واحد الشكل اللي هو يمقاد وعاد من بعد ندير فوق منها لا غاناش. اي فوالا دابا العمليه الجميله. دونك هذا هو الخليط ديال الزبده والشوكولات اللي خليتهم يذوبوا وراني زدت ليهم واحد شهد 4 كاس ديال بلوتو جوج معالق كبار ديال الحليب باش ولات هاد لاكاناش صافي. ودابا راني كنزينها عندي فرامبواز واحد الحبيبات ديال كاندي جون حليب بحال فانيد صغيور وصافي. وغادي ندير لها اللوز في الجناب. واليوم ساليت معكم اشنو التحضيرات اللي درت في هذا النهار كامل والطياب اللي طيبت وكيفاش دوزت نهاري. دونك بزاف د الحوايج كان ممكن ان الانسان يكومونديهم او نشريوهم من الزنقه ولكن كنفضل ماشي يعني وليت كنلقى متعه انني نصايب مع هاد لو كونفينمون لا بانديمي والكلاص في الدار. وليت كنلقى متعه انني مثلا بالاضافه انني نشوف دي زيميسيون ولا انني نقرا شي حاجه ولا مع الخدمه وهكا ممكن لقيت حتى الوقت انني نصايب شي حويجات اللي تنتشهاهم او تنعشق نصايبهم. فريمون ان بون باس طون في لا كوزين سيرتو انني تنعشق الطياب وكنعشق نصايب بحال هكا حويجات في لا كوزين. وكنشكر اي واحد كيتابعني او وحده كتابعني وشكرا على التشجيعات. كنشوف بصراحه دي ميساج زويونين في التعليقات فعمري ما تحت لي الفرصه ندير دي لايك وجادوري تو سا مي عمري ما تحت لي الفرصه انني نقول لكم شكرا على المشاهده وشكرا على التشجيع. بارك الله فيكم.